السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوتي خواتاتي وليداتي وبنياتي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتقاسم معكم تقسيم الميزانية ديالي انا لشهر 4، وانتم عارفين بان الميزانية عندي كنقسمها كل شهر مختلفة على التقسيم ديال الشهر اللي سبق. علاش؟ راه كنقولها ونعاودها، لان على حسب الظروف اللي عندي داك الشهر، على حسب الاولويات اللي عندي داك الشهر، على حسب الظرف اللي خصني يكون عندي فيه الفلوس داك الشهر، والظرف اللي ما عندي يكون ينتظر شوية راه كنخليه. هادشي اللي تندير كل شهر، يعني كل شهر عندي تقسيمه ديال الميزانية مختلفة. قبل ما ندوزو لتقسيم الميزانية غندوزو نشوفو شحال وفرنا هاد الشهر. وهاد الشهر ما وفرتش بزاف، وفرت واحد الناحية وواحد الناحية ما وفرتش. غنشرح لكم. بالنسبة للتقديه حطيت 500 اورو، ما بقى لي تا ريال. علاش؟ لان خسرت غير ب 100 اورو في الماكلة و 100 اورو درتها في الحوايج. انا الحوايج انا شريتهم. بالنسبة للحوايج داك كنت حطيت فيها 25، حتى هي زدت على داك 100 اورو قديت بها. المدرسة حطيت فيها 20 اورو هذا الشهر مارس، مازال 20 اورو هي هذيك. جانفيي فيفري 50 50، ومارس ما قديش نحط 50، حطيت 20. الله يسهل لينا وعليكم على جميع المسلمين. بالنسبة للطوارئ حطيت 30، قلت غادي نشوف بها شي حاجة زعما ما قديتهاش، مازال هي هذيك هي غادي نحيدو. الصحة عندي فيها 50، الحمد لله ما استعملتهاش، غادي نحطها ولكن غادي نوفرها للشهر الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. لان قلت لكم في الشهر اللي فات بانني خصني نمشي عند الطبيب اختصاصي، والاختصاصي ضروري تخلصي عاد من بعد il rembourse après. بقات هي هذيك. اكسيون خلاص ما حطيتش فيها مده هذه، النظافة ما بقيتش نحط فيها مده هذه، الكوافور حتى هي ما حطيت فيها، غادي نحط فيها هذا الشهر ان شاء الله. والسيارة كذلك نسيتها وخلاص. ولدي حطيت 50 اورو، راه مازال 50 اورو. جانفيي فيفري مارس هذيك ما كنقيسهالوش دابا نهائيا. نطلب الله سبحانه وتعالى يسهل لينا وعليكم على جميع المسلمين وتولي الامور بحال شحال كانت، بحال اللي كانت شحال هادي، وكنت نقد نحط في كل الاظرفه تقريبا. المهم غادي نشوفها هادي، غادي نحطها للصحة هي الاولى، غادي نخليها في الصحة باش غادي نلقاها منين نمشي للطبيب ان شاء الله الرحمن الرحيم. فين عندي الصحة؟ جست الصحة ما تديوش عليا زعما راني فاطره والليل هادي، ولكن زعما تنشوف راني راه دايخه مع الارقام. الصحة هي هادي. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. نحط هاد 50 اورو ان شاء الله الرحمن الرحيم تبقى لي الطبيب. وهاد 30 اورو هي اللي غندير بها التحديات. اذا هاد خمس ديال التحدي ديال 50 اورو ما عندي ما نحط فيه، كاين غير 30. هاد 30 هادي المهم غتمشي للتحدي ديال 5 الاورو، حتى هو عندي هنا. التحدي 5 الاورو عندي فيه 65 زائد 10 غتولي 75. 75 اورو شهر 4. راه الخير والبركة البنات، 3 شهور 75 راه الخير والبركة. شحال ما كناش كاع ما كناش ننتبه كاع ب 5 اورو هكا، الوريقات ديال 5 اورو. هذا حيدناه هنا، وهذه ديال سميتو غادي نحطها في التحدي ديال 10 اورو، غادي من بعد نردها لهم. نحطها في التحدي ديال 10 اورو. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. هذا التحدي هذا راه عندي فيه 50، 10 20 30 40 50. دابا غادي نزيد 20 60 و70. بشوية بشوية مازال الخير والبركة. المهم قال لك اللهم العماش ولا بلاش. المهم داكشي اللي عطى الله نوفروه. هذا 20 غنديرها هنا، عندي فيها 50 زائد 20 غتولي لي 70. 70 اورو بالنسبة لشهر 4. دابا غادي ندوزو للتقسيم الميزان ديال شهر 4 ان شاء الله الرحمن الرحيم، حيت سميتو ما بقاليش الصرف. هاد المرة استعملت داك الصرف الرقيق تا هو استعملته، قلت على ما نشوف مازال ما دزتش حدا la poste باش نسول، استعملت داك الرقيق الصرف. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. البنات هاد الشهر هذا واخا شوية المسالة مزيان، الحمد لله ونشكروه. الا شفنا راسنا بغيرنا راه الحمد لله ونشكروه، ما خصنا حتى شي حاجة. ولكن المهم حتى الشهور هادو الزوج ديالي ما خدامش، راه كنتو تتشوفوا معايا كناخذ غير 800 اورو، ولكن هاد الشهر هذا مع ذلك خديت 1000 اورو. علاش؟ لان التحديات ما بقيتش نحط فيهم الاظرفه، ما كنحطش فيها مزيان، داكشي باش حطيت خديت 1000 اورو. نشوف واش غادي نسلك راسي هاد الشهر. دائما كنبداو بالتوفير. التوفير غندير فيه 100 اورو، دائما راكم عارفيني كندير في التوفير 100 اورو. 50 اورو ل 20 اورو 10 اورو و 5 اورو، ندير فيه 20 اورو هي هادي. وهاد التوفير البنات يمكن نبقى نديرو بداك التحدي اللي عندي ديال 50 اورو، لان صعيب الصراحة الواحد ما يكونش خدام والتحدي ديال 50 اورو 100 ظرف راه ماشي ساهل. الله اعلم غادي نبقى نديرو فيه هو نشوف. المهم درت 100 اورو شهر 4، 500 اورو اللي عندي هنا، 500 اورو الحمد لله ونشكروه. مور التوفير درت تحديات، هذه اول مرة تنهز الفلوس للتحديات من اول الشهر، 100 اورو. هذه غادي نديرها غنديرهم بجوج 50 50 ونهني راسي. ها واحد ها جوج، هادي ندير فيها 50 وهادي ندير فيها 50. هاد الشهر هنا بعدا طيرت 200 اورو، 200 دائما، وهاد 100 هادي اللي لسه دابا في التحدي. ولا سلكتني الظروف غنبقى نديرها كل شهر ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يسهل علينا وعليكم على جميع المسلمين يا ربي. اذا 100 اورو التوفير، 100 اورو ديال التحديات تعطينا 200 اورو، الا حيدناها من 1000 تتبقى لي 800 اورو. 800 اورو غادي ناخذ التقديه ندير لها 450 اورو. بسم الله، 50 100 200 300 450. نتمنى ما نكونش غلطت. 1 2 3 4 5. هادي نديرهم في الماكلة. الماكلة وما أدراك ما الماكلة، التقدية. مور التقدية عندي الصحة. الصحة غندير فيها 40. ما لقيتش انا خصني نمشي نعس، عمالي دايخه. 450 شهر 4. نشوفوا الصحة. الصحة شحال قلت دايرة فيها؟ 40. 40 04 1 2. هذا الصحة. الله يشفينا ويشفيكم ويشفي جميع مرضى المسلمين. هاد الشهر راه خلصت 15 اورو ديال الصحة، ولكن ملي كانت عندي 50 اورو عزات عليا نفرمها وهزيتها من التقدية. الصحة. من بعد عندي المدرسة. المدرسة درت لها غير 30 هاد الشهر. 30. داكشي اللي كنقول لكم البنات ضروري متوفر، واخا داكشي بسيط. انا قررت باش المدرسة نحط فيها 50 اورو، ولكن ما قدرتش. الشهر اللي فات حطيت 20، دابا نحط 30. المهم انا نحط داكشي قليل، اي ما ننساش الظرف وصافي. المدرسة حطيت لها 30، ولدي نحط له 50، مر ولدي بنتي نحط لها 30، 10 ديال الشهر و20 العيد ان شاء الله. الرحمن الرحيم. ما خصناش ننساو وليداتنا في العيد، بالاخص كلشي في كل بلاصة، ولكن هنا اكثر. هذه ديال ولدي. 50 04، وبنتي 30. نحيدها هنا جانبا. اذا درت بنتي رمضان. شفتوا هذه 3 شهور ولا شحال ما حطيتش في رمضان. دابا غادي نبدا نحط لرمضان الجاي ان شاء الله. حطيت له غير 15. غتقولي رمضان مازال بعيد، ولكن ان شاء الله الرحمن الرحيم الا ما حييناش راه كان يكون واحد اخر. حنا كنديروا السبب والكمال على الله سبحانه وتعالى. انا حط فيه 15 اورو. رمضان عندي هنا. دابا هاد الشهر غادي نبدا نبقى نحط في رمضان ان شاء الله. اول شهر هو هذا 2023، مازال ما حطيتش فيه. شحال حطيت؟ 15 اورو 04. بسم الله. ماشي غير بنادم ما خدامش ونسى التوفير ونسى التحديات، باش ما عطا الله داكشي ما قديش ندير الكثير ندير القليل. المهم انني ما نبقاش بلاش. رمضان الملابس، ملابس مازال خاصني شي حاجة للعيد ان شاء الله. كي قلت لكم العيد اللي فات ما شريت حتى شي حاجة، يلاه لبنتي هاد العيد بغينا نشريو شوية د الحويجات، لانه فعلا مناسبة للسنة وخاصنا الحويجات، شي حويجات خاصين. اذا الملابس غنديرهم فين؟ هنا النف ديال الشهر درت لهم 50 اورو كذلك. 0. ما خلصش، ما ركيتش ديال شهر 3. الملابس العيد، العيد درت له 20 اورو. عرفتي البنات هاد 20 اورو علاش درتها للعيد؟ عندي فلوس تقضي، ولكن هاد العيد هاد 20 اورو الا بغيت شي حاجة هكا بسيطة الحلويات، بغيت شي حاجة نشريها غير بسيطة للعيد، خاصة بالعيد، انا هز هاد 20 اورو. غادي نحاول ندير الحلويات ان شاء الله الرحمن. داكشي اللي عندي شوية اللوز، عندي شوية الزنجلان، عندي الكوك، غنحاول، عندي شوية الشكلاط. المهم غادي نحاول الا بقينا بالعمر ان شاء الله الرحمن الرحيم نحاول ندير داكشي بسيط وداكشي اللي عندي في داري. وهاد 20 في حالة ما الا احتاجيناها. 20 عندي العيد هنا، هو العيد هنا اللي كدير عيد الاضحى، لكن ما كاين مشكل، كلشي عيد كلشي خير. رمضان هذا ديال العيد. العيد. وهذا الشهر هذا درت الحلاق ولدي، غادي نعطيه 25 اورو ديال الحلاق، هي هذه 25 اورو. الحلاق عندي هنا تقريبا في التعليم، ها هو هنا، ماشي مرة كنميك عليه شي مرة خص الواحد يفهم راسو. الحلاق 25. عندي السفر 50 اورو، ها هي 50 اورو. السفر راكم عارفين هنايا عندي شنو هو السفر، هو هذا. 50 اورو السفر. عندي الغاز عندي خصني نجيب بوطه، عندي خاوية 30 اورو، هي هادي 30 اورو ديال الغاز، هي هادي. والباقي 10 الاورو، هذا الباقي، ها هي 10 الاورو. دائما كنقولها لكم كنعاود، دائما كنخلي واحد 10 اورو 5 اورو داك كل شهر ورزقو في البسطام ديالي، لان كي فيما كنبغي نخرج نشري شي حاجة كنخرج غير الفلوس ديالها، ولكن هذه ديالي في حال تما، سبحان الله العظيم. هذه هي التقسيمات ديال الميزانية ديالي ديال هذا الشهر كامل. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حماية الرحمن، واحبكم في الله.